كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا مع بعضياتنا لو باسي كومبوزي ولي فيرب. شنو هما لي فيرب اللي كيتصرفوا مع لوكسيليير اتر اي لي فيرب اللي كيتصرفوا مع لوكسيليير افوار. ياك اول حاجه قبل ما ندوزو لهادشي خصنا نعرفوا شنو هو لو باسي كومبوزي. اول حاجه لو باسي كومبوزي قلنا هو الماضي المركب. علاش ماضي مركب؟ لانه مركب من جوج ديال لي زيليمون، بجوج ديال العناصر. ياك شنو كيعني لو باسي كومبوزي؟ il exprime يعني يعبر il exprime une action qui a déjà eu lieu au moment où nous nous exprimons. passé composé هو واحد الحدث ولا واحد الفعل اللي ديجا وقع وسالا، ياك il est terminé في الوقيته اللي حنا كنهضروا دابا. بحال دابا كنقول j'ai mangé، ياك دابا انا راني كنهضر دابا، ولكن لاكسيون ديال مونجي سالات، ياك il est déjà passé يعني وقعات. j'ai mangé hier ولا لا سيمين dernière ولا، ياك هي هادي كيعبرنا على واحد الحدث اللي ديجا وقع وسالا في الوقيته اللي حنا دابا كنهضروا. صافي دابا تفهمنا شنو هو لو باسي كومبوزي. باش نصرفوا لو باسي كومبوزي شنو كيخصنا؟ قلنا خصنا ان اوكسيليير. ان اوكسيليير هو مساعد كيساعدنا باش نكونوا لو باسي كومبوزي. لوكسيليير كيكون اما اتر او افوار، ياك بلس زائد لو بارتيسيب باسي دو فيرب كونجوغي. تفهمنا؟ وباش نديروا لو باسي كومبوزي شنو خصنا؟ اول حاجه اللي نعرفوها هي نكونوا حافظين لوكسيليير اتر لوكسيليير افوار باش ما نلقاوش مشكل. ياك انا درت لكم هنا لي زوكسيليير بجوج. صافي ها هو اتر جو سوي. لحقاش ما يمكنش ندير باسي كومبوزي وانا ما عارفش هاد الجوج هادو، ما يمكنش. خصني ضروري هادو ساهلين، خصنا ضروري نكونوا حافظينهم. جو سوي، tu es، il ولا elle كنقولوا لهم elle، nous sommes، vous êtes، il elle sont. ياك تفهمنا على اتر. avoir j'ai، tu as، il elle a، nous avons، vous avez، il ولا elles ont. صافي المرحله الاولى باش نتمكنوا من الباسي كومبوزي نكونوا شادين هاد لي دو زوكسيليير وحافظينهم. ياك التلاميذ كتكون عندهم مشكله ديال بحال دابا كتحط له اون فراز، ياك وفيها ان فيرب اونتر بارونتيز وكتقول له لا ميتريس ولا لو ميتر كيقول له يلا كونجوغي هاد لو فيرب في الباسي كومبوزي. ياك ما كيعرفش هو لو فيرب واش غيدير معاه اتر ولا غيدير معاه افوار. ياك انا جبت لكم مجموعه ديال الافعال اللي كتصرف مع اتر، ياك وما تبقى كله كيتصرف مع افوار الا بعض الحالات اللي غادي نشوفوها مع بعضياتنا. صافي اول حاجه لي فيرب كي سو كونجوغ افيك اتر ها هما. عندنا aller كنقولوش جي aller، كنقولو جو سوي aller. venir je suis venu. naître je suis né. هذا naître هي ازددت je suis né. mourir arriver mourir هي مات. arriver partir passer rester entrer sortir descendre monter retourner et tomber. صافي هادو تقريبا 14 فيرب كيتصرفوا مع لوكسيليير اتر. ابار سا بان شي فيرب ماشي من هاد المجموعه غنديروه مع افوار، وغنوريكم واحد لاستوس نصرفهم لكم في فيديو خاص، غنصرفهم لكم في الباسي كومبوزي. صافي باش تعرفوا كل فيرب، ياك كل فيرب وتعرفوا البارتيسيب باسي ديالو كيفاش كيكون. لحقاش هنا عندنا مخلطين دي فيرب دو بروميي جروب، دو دوزيام جروب، دو بروميي جروب اي دو تروازيام. صافي هادو لا كونجوغيزون غنديرها لكم في فيديو خاص، ما ندير لكمش مع هذا باش ما يجيشكم طويل. صافي ان شاء الله غندير لكم فيديو واحد اخر غنصرف لكم كاع هاد لي 14 فيرب هادو، غنصرفهم لكم في لو باسي كومبوزي. في ديك الافعال نيت اللي وريتكم لي 14 فيرب عندنا منهم دي فيرب كي سو كونجوغ افيك اتر اي افوار. ياك نقدروا نصرفوهم مع اتر، نقدروا نصرفوهم مع افوار. هادو 6 بهم، هادو غتعقلوا عليهم. هادو بستة كيتصرفوا، تقدر ديرهم مع اتر تقدر ديرهم مع افوار. علاش؟ على حساب الجمله غادي نوريكم كيفاش. عندنا مونتي هذا تقدر ديرو الا شتي في شي فراز تقدر تصرفو مع اتر، تقدر
تصرفوا مع افوار، ولكن بلاتي غادي تشوف فوقاش غادي ديروا معاهم بجوج. عندنا descendre، sortir، entrer، retourner et passer. صافي هاد لي سي فيرب هادو كيتصرفوا معاهم قلنا بجوج. هندوزو مونطي، ها هو انا بديت لكم واحد بواحد. مونطي مونطي قلنا غنصرفوه مع اتر مع افوار. فوقاش غنصرفوه مع افوار؟ هاني درت لكم هنا ان اكزامبل. جي مونطي مي جوي او دوزيام ايطاج. هنا درتو مع افوار. علاش درتو مع افوار؟ حيت لا فراز شنو عندي فيها؟ شنو كتلاحظوا؟ ان سي او دي. صافي جي مونطي كوا، جي مونطي مي جوي. مني غادي تكون عندي شي فراز وفيها لو كومبليمون دوبجي ديريكت، غادي نصرف الفيرب غنصرفو مع افوار. صافي وهنا كيتسمى افوار سي ان فيرب ترانزيتيف، فعل متعدي، يعني يتعدى الى المفعول به، يعني كيطلب منا المفعول به. يعني بلا سي او دي ما غاديش تكون لا فراز كومبليت. صافي قلنا كنصرفوه مع افوار ملي كيكون عندنا ان سي او دي كومبليمون دوبجي ديريكت مفعول به. ها هو هنا صرفناه معاياش مع اتر. كنقولوا جو سوي مونتي او دوزيام ايطاج. شتي هنا جي مونتي مي جوي او دوزيام ايطاج، هنا انا جو سوي مونتي او دوزيام ايطاج. علاش درناه مع اتر؟ علاش؟ لحقاش با دو سي او دي، ما عندناش ان كومبليمون دوبجي ديريكت. صافي لحقاش ما كنقولش جو سوي مونتي، جو سوي مونتي كوا، ما يمكنش، ما جاياش، لحقاش ما عندناش ان سي او دي، ما عنديش مفعول به، دونك غادي نديرو اوتوماتيكمون مع اتر. ملي كنقرا اون فراز بحال هكا جي مونتي مي جوي، كنقول جي مونتي كوا مي جوي ان سي او دي، دونك غندير افوار. هنايا جو سوي مونتي او دوزيام ايطاج ما عنديش سي او دي، غندير اتر. صافي وهناك اتر كيتسمى ان فيرب انترانزيتيف، يعني لازم. صافي لا ميم شوز هنا بور ديسوندر. وهنا كيما كتشوفوا هنايا هاني مع اتر درنا لاكور. قلنا الفيرب ملي كيتصرف مع لوكسيليير اتر il s'accorde. هنا جو درت انا الاو ديال فيمينا لحقاش انا جو سوي اون فام كي بارل، دونك درت الاو ديال فيمينا. نتا الا كنتي ان غارسون غدير جو سوي مونتي وما غديرش هاد الاو هادي، ما غديرهاش. شتي غدير غير جو سوي مونتي. الا كانت اون في غادي دير الاو ديال فيمينا. La même chose pour descendre. Vous avez descendu vos bagages à la cave. نتوما هبطتو الباجاج ديالكم لا كاف. Vous avez descendu quoi? Vos bagages. Vos bagages c'est un COD. Donc غادي ندير avoir. D'accord? Vous êtes descendu à la cave. هنا عندنا pas de COD. ما عنديش لو كومبليمون دوبجي ديريكت، دونك غادي نصرف مع être. Vous êtes descendu. نتوما هبطتو لا كاف. صافي لا ميم شوز كندير لاكور. هاهي الا كنتو vous êtes descendu. الا كنتو رجال vous êtes غندير غير اس. كنتو عيالات وقلت لكم vous êtes descendu غتزيدوا الاو وعاد ديروا الاس ديال البلوريال. sortir. J'ai sorti mon chien. J'ai sorti quoi? Un COD. عندي un COD donc غنستعمل avoir. J'ai. هنا je suis sorti avec ma famille. Pas de COD. ما عنديش complément d'objet direct. donc غادي نكون مضطره نصرفو مع être. je suis sorti وما ننساش لاكور، toujours لاكور. هنا الاو درت ديال فيمينا لحقاش انا je suis une femme qui parle. je suis sorti درت الاو. انت الا كنتي ان غارسون او بيان ان homme غدير je suis sorti، غتكتفي غير بالاي، هاد الاو ما غديرهاش. صافي je suis sorti ما نقول je suis sorti quoi ولا je suis sorti quoi. دونك هذا سي ماشي ان سي او دي، دونك ما غاديش ندير افوار، غندير جو سوي سورتي. صافي هذه لا ريغل خصكم تضبطوها. عندي اون فراز فيها ان فيرب اونتر بارونتيز وباغي نصرفو سورتو هاد لي فيرب هادو اللي كيمشيو مع اتر و افوار بجوج، ياك
غادي نشوف لا فراز ديالي وغادي نشوف غادي نطرح السؤال باغ كوا. الا لقيت لا ريبونس ديال كوا دونك سي ان سي او دي ياك كومبليمون دوبجي ديريكت. دونك غادي نمشي غادي ندير افوار. ما لقيتش ان كومبليمون دوبجي ديريكت غندير لو فيرب او بيان لوكسيليير اتر. هنا درت لكم دي زيكزامبل يعني باش تزيدوا تفهموا مزيان باش تبان لكم الصوره. اما الا بقيت غير كنقول لكم هكا اتر اونطري تقدر ديرها مع اتر تقدر ديرها مع افوار ما غاديش تفهموني. خصكم تشوفوا داكشي كونكريتمون ياك. اونطري tu as entré ton vélo à la maison. شتي tu as entré quoi ton vélo. هذا سي ان سي او دي. انت دخلتي البسكليته ديالك للدار. دخلتي شنو دخلتي البسكليته. هذا مفعول به. ماذا ادخلت دراجتك الى المنزل. الدراجه مفعول به ان سي او دي. هنا غندير لوكسيليير افوار. tu es entré tôt hier. انت دخلتي بكري البارح. شتي ماشي دخلتي بسكليتك انت دخلتي. tu es entré tôt hier. pas de COD. ما عندناش le complément d'objet direct ياك. automatiquement on va mettre l'auxiliaire être. toujours l'accord هذا entre parenthèses إلا كانت le sujet féminin كنزيدو ال e. ما كانش كنحيدوها كنكتفيو بال e accent صافي. retourner. elle a retourné ses vêtements à l'armoire. هنا ان e صافي. Elle a retourné ses vêtements à l'armoire. Elle a retourné quoi? Ses vêtements, c'est un COD, complément d'objet direct. Donc, elle a retourné. أرجعت ملابسها إلى الخزانة. هي أرجعت. ياك؟ هنا elle est retournée au travail. هي عادت ولا رجعت للخدمة ديالها. pas de COD. هذا ماشي un COD. Elle est retournée quoi? Au travail? Non. Elle est retournée au travail. عادت إلى العمل. donc نستعملو être صافي. le e ديال l'accord ديال الفيمينا. بقالنا le verbe passer حتى هو كياخد نفس القاعدة. nous avons passé de belles vacances. nous avons passé quoi? de belles vacances. دوزنا شنو دوزنا؟ عطلة جميلة. COD هو de belles vacances. donc نستعملو l'auxiliaire avoir. nous sommes passés te voir hier. حنا دزنا باش نشوفوك البارح. pas de COD. هنا ما عنديش un COD. donc j'utilise l'auxiliaire être. nous sommes passés te voir hier. دزنا باش نشوفوك البارح صافي. هنا e ديال فيمينا الا كانوا هادو des femmes و le s ديال البلوريال صافي. كنظن ان القاعده واضحه ياك صافي بلا ما نعاودوها. عندي اون فراز كنشوف لقيت فيها ان سي او دي ولو فيرب كيتصرف مع وديك لا فراز بالضبط فيها واحد من هاد لي فيرب اللي كيتصرف مع اتر و افوار وحرت ما عرفت شنو ندير. واش ندير معاه اتر ولا ندير معاه افوار. غادي نشوف لا فراز لقيت ان سي او دي غادي ندير افوار اوتوماتيكمون. ما لقيتش ان سي او دي غادي ندير اتر صافي. وعندنا aussi les verbes pronominaux se conjuguent avec l'auxiliaire être ياك. زائد داك الافعال اللي شفنا كاين لي فيرب pronominaux تا هما كيتصرفوا مع être. شنو هما لي فيرب pronominaux؟ pronominaux هي pronom ضمير الافعال الضميريه ياك اللي كتصرف مع واحد الضمير وعندها هذا سي ان pronom ياك. se conjugue avec l'auxiliaire être. des exemples عطيكم انا. se laver هذا سي ان verbe pronominal. se lever استيقظوا. se brosser se promener et كاين بزاف صافي. شنو هما les verbes pronominaux؟ les verbes pronominaux هما les verbes qui se conjuguent avec un pronom réfléchi de la même personne que le sujet. هما الافعال اللي كيتصرفوا مع واحد لو pronom réfléchi. شنو هو pronom réfléchi؟ هو واحد ضمير انعكاسي كينعكس على الشخص لا بيرسون الشخص اللي دار ديك لاكسيون صافي. بحال je me lave
داك لو برونون ديال مو هذاك هو لو برونون ريفليشي. جو مو لاف يعني كينعكس عليا انا اللي غسلت ياك. Les verbes pronominaux se conjuguent avec un pronom réfléchi de la même personne que le sujet. بحال كان le sujet je كتكون واحد لو برونون ريفليشي بحالو. يعني غنوريكم ان طابلو فيه كلشي موضح صافي. بحال جو شنو كتوافقها مو صافي. اكزامبل راني درت لكم، انا صرفت لكم سو لافي صافي. انا هنايا كل حاجه درت لكم ان اكزامبل، ومن بعد ان شاء الله غندير لكم دي فيديو فيهم غير لي فيرب كونجوغي، غير التصريف ديال الافعال صافي. سو لافي هيا جو هو لو سوجي هي انا، هاد مو هو اللي قلنا عليه ان برونون ريفليشي ضمير انعكاسي هو مو، يعني انا مو، هاد مو كينعكس عليا انا. جو مو وشنو كندير وراها؟ كندير اتر. قلنا لي فيرب برونومينو كيتصرفوا مع اتر. جو مو سوي ما كنديرش جو مو اي ديال افوار نو، جو مو سوي لافي كنزيد لو بارتيسيب باسي دو فيرب كونجوغي صافي. هاد لو او الا كان لو سوجي فيمينا، الا كانت اون في بنت كنزيدو لها الاو صافي. كان ولد ما كنديروهاش. tu t'es lavé نتا غسلتي. elle s'est lavée شتي. nous sommes lavés. vous vous êtes lavés. elle ou la elles se sont lavés صافي. قلنا هاد me te ce nous vous ce هما لي برونون ريفليشي، هما الضمائر الانعكاسيه اللي كينعكسوا على لو سوجي اللي كيقوم بالفعل صافي. كنزيدو موراها لوكسيليير اتر conjugué au présent كنزيدو لو participe passé. وهذا لاكور ديال فيمينا، كان لو سوجي فيمينا كنديرو الاو، كان فيمينا بلوريال كنديرو او اس صافي. ها هما لي برونون ريفليشي هادو صافي. لي برونون بيرسونيل وعندنا لي برونون ريفليشي. لي برونون بيرسونيل هي جو tu il elle ولا on nous vous و il ولا elle ولا elle ديال البلوريال. نسيت ما درت لهمش الاس صافي. شنو كيوافقهم لو برونون ريفليشي اللي كيوافقهم؟ جو قلنا كتوافقها مو، tu te il ولا elle ولا on ce. ملي كتكون عندنا نو كنعاودو لها نو وحده اخرى كنعاودو بحالها nous sommes. vous كنديرو vous و il و elle بلوريال بحالهم بحال هادو ديال السانغولي حتى هما ce صافي. صافي هادشي اللي كاين. نتمنى تكونوا فهمتوا شويه صافي. الا ما فهمتوش الا ما فهمتوش شي حاجه سولوني عليها في لي كومونتير صافي. قلنا هادو لي برونون بيرسونيل، هادو لي برونون ريفليشي je me tu te صافي etc. وها هو هذا ليكزامبل غيبين لكم كلشي صافي. je me suis lavé tu t'es lavé il s'est lavé nous ها حنا عاودنا نو وحده اخرى nous وعاد كنديرو sommes lavé vous vous êtes lavé elles se sont lavées صافي. يلا نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، والى حصه مقبله بحول الله.